خذوا نفسا عميقا، فالقصة اليوم ليست كسابقاتها من الحلقات. قصة اندثار مدينة بأكملها يملأها غضب الرب. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد. إليكم القصة الكاملة. أحبائي، أرجو الاشتراك معي في القناة ومساعدتي أن يصل هذا الفيديو إلى 1000 إعجاب. لنبدأ. بومباي مدينة تقع على سفح جبل فيزوف الذي يبلغ ارتفاعه 1200 متر فوق سطح البحر، بالقرب من خليج نابولي في إيطاليا. البعض يقول أن عدد سكان المدينة كان حوالي 200 ألف شخص، والبعض الآخر يقول 20 ألف شخص، وكانت عامرة أيام حكم الإمبراطور نيرون. وكان لدى بومباي حضارة متطورة وقطع نقدية، وكان معظم السكان من الأثرياء، وظهر ذلك في معالم المدينة. فكانت شوارعها مرصوفة بالحجارة، وبها حمامات عامة وشبكات للمياه تصل إلى البيوت، وكان بها ميناء بحري متطور، وفيها مسارح وأسواق. وكان مترفون مدينة بومباي يتمتعون بمشاهدة المصارعة بين البشر والحيوانات المفترسة التي تنتهي بموت أحدهم، وقتلوا بهذه الطريقة الكثير من الموحدين المسيحيين. أهل بومباي كانوا يرسمون الصور الإباحية على جدران منازلهم أمام الأطفال والنساء والكبار، حتى أن الباحثين اليوم يعتبرون أن فن الخلاعة والإباحية في التاريخ البشري قد بدأ في هذه المدينة. كانت بومباي إحدى المدن الحضارية القديمة قبل أن تهلك بالكامل، هي ومدينة أخرى بالقرب منها تسمى هيركولونيوم. فقدت المدينة تماما لمدة 1600 عام، إلى أن جاء العام 1738 حين اكتشفت مدينة هيركولونيوم أولا. عثر عليها أحد المهندسين خلال عمله في حفر قناة بالمنطقة، واكتشف المدينة، وبدأ علماء الآثار بالتنقيب. وبعد 10 سنوات تحديدا من التنقيب تم اكتشاف مدينة بومباي، واكتشف فيها الضحايا موتى في أوضاعهم التي كانوا عليها. كل شيء بقي على حالته كل تلك القرون، وتم الكشف عن الجثث على سطح الأرض، حيث ظهروا على نفس هيئاتهم وأشكالهم، بعد أن حل الرماد المتحجر بفعل الحرارة الشديدة محل الخلايا الحية الرطبة لتظهر على شكل جثة إسمنتية. فظهرت الجثث على هيئتها والأجساد كما هي، فظهر بعضها نائما وآخر جالسا، وآخرون يجلسون على شاطئ البحر، وبكل الأوضاع بشحمهم ولحمهم. واكتشف طابع المدينة الغني والترف الذي كان يعيشه، وأظهرت الآثار أيضا تطورا بالفنون من خلال النقوش ورسومات الجدران، إلا أن هذه الرسومات أثبتت تماديهم الكبير في الزنا وبيوت الدعارة، حيث وجدوا علماء الآثار والمنقبين نقوشات تحتوي على رسومات لأعضاء تناسلية، وأيضا غرف كثيرة متخصصة لأشخاص يمارسون الفاحشة، ومحلات متخصصة بالحيوانات ليمارسوا معها هذا القبح الشنيع. وعثروا أيضا على أجساد بشرية من الرجال والنساء، وهي متحجرة في أوضاع مخلة. وبعد التحليلات والنتائج تبين أنهم ماتوا بطريقة بشعة وبلمح البصر. فكيف كان موتهم؟ ليلة مجيء الجحيم. ذلك اليوم كان معدا لعيد إله النار عند الرومان. اسمعوا ماذا قال الناجي الوحيد من تلك المدينة، وكيف وصف تلك الليلة. بيليني الصغير، وهو الشاهد لا غير الذي بعث برسالتين إلى المؤرخ الشهير آنذاك تاسيتوس، وصف سحبا محمرة كثيفة متصاعدة، وصخور كبيرة الحجم ملتهبة وكأنها آتية من الجحيم، ونيران هائلة، وتساقط رماد سميك، وهزات وزلازل قوية، وارتفاع لمستوى سطح البحر، أو ما يعرف اليوم بتسونامي. وتحول ليل عيدهم إلى جحيم موتهم، موت يلف المدينة من الجو والبحر، وزلازل من أسفلهم. هكذا كان عقاب الله لهم. وقد قام عمه ويدعى بيلين الكبير بالتوجه إلى البحر لرصد الظاهرة، ولكنه توفي من إثر الغازات المتصاعدة. فركب بيلين الصغير القارب، وتلاعبت به الأمواج حتى نجا. ويرى أحد خبراء الآثار ويدعى باولو باثرون وعالم البراكين جوستيفي أن أهل المدينة أحيطوا بموجة حارة من الرماد الملتهب بصورة سريعة جدا، حيث غطت 7 أميال إلى الشاطئ، ثم تساقط الرماد عليهم كالمطر، ودفنهم تحت طبقة تبلغ 75 قدما. وبعد عمل العديد من الأبحاث على 80 جثة لأهل المدينة، وجد العلماء أنه لا توجد جثة واحدة يظهر عليها أي علامات للتأهب لحماية نفسها أو حتى الفرار، ولم يبدي أحدهم أي ردة فعل ولو بسيطة. والأرجح أنهم ماتوا بسرعة شديدة دون أي فرصة للتصرف، وكل هذا حدث في جزء من الثانية.
دمر اندلاع بركان جبل فيزوف عام 79 بعد الميلاد مدينتا بومباي وهيركلونيوم، بالإضافة إلى العديد من المستوطنات الأخرى المجاورة. أدى الانفجار إلى إخراج سحابة من الحجارة والرماد والغازات البركانية إلى ارتفاع يصل إلى 33 كيلومتر، أي ما يعادل 21 ميلا. واندلاع الصخور المنصهرة كبيرة الحجم والرماد الكثيف بمعدل 105 في 6 متر مكعب في الثانية الواحدة، مطلقا في النهاية ما يعادل 100,000 ضعف للطاقة الحرارية المنبعثة من القصف الذري لهيروشيما، هذا بحسب ما توصل إليه علماء الآثار وما أكدته دراساتهم. وقد ذكر الإدريسي جبل فيزوف في كتابه نزهة المشتاق في اختراق الآفاق، حيث قال: وبين إسطابة ونابل جبل النار، وهو موضع لا يتوصل إلى بركانه، لأنه دائم الدهر يرمي بالنار والصخر. ويجب أن تعلموا أن العديد من المخرجين وشركات الإنتاج السينمائي صنعوا الأفلام حول هذه المدينة، ولكن أفضلها هو الفيلم الشهير باسم بومباي، رغم أن الفيلم جعله المخرج مليئا بالحب والبطولة دون التطرق إلى الحقيقة الكاملة عن أهل بومباي وعقابهم. سأضع لكم رابط الفيلم أسفل هذا الفيديو على صفحة مدونتنا. والآن بعد أن أصبحت المدينة مزارا سياحيا للعديد من الوافدين والسياح، إلا أن بعض المناطق في المدينة يحظر على الأطفال والأقل من 18 عاما دخولها بسبب الرسومات الإباحية، وخاصة على بعض المباني والحمامات التي كانت تعرض المتعة لزبائنها. ويذكر العديد من المؤرخين أن بومباي لفتت أنظار العديد من الشخصيات على مر التاريخ، وخاصة من محبي الفنون. وعندما زارها الملك فرانسيس الأول من نابولي لحضور معرض بومباي في المتحف الوطني مع زوجته وابنته عام 1819، صدم بما رآه من رسومات، واعتبرها فنونا جريئة ومخالفة للاحترام والآداب العامة. والمتأمل في قصة هذه المدينة لم يجدها مجرد قصة روتها كتب التاريخ وحسب، أو مجرد قطعة أثرية، لا، بل هي قصة عظة وعبرة لمن أراد أن يتذكر. قال الله تبارك وتعالى: وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. صدق الله العظيم. دمتم سالمين يا أصدقائي، إلى اللقاء.